كنت بقرا انا مقال كده من اسبوع بيقول ان الاخبار بتتغير من بوش لبول. يعني الناس دلوقتي بقى بتخش على تشات جي بي تي والحاجات دي تسالها ايه اخر حاجه حصلت في مش عارف ايه، فيقول له ده النهارده نجاتي وحازم عملوا بودكاست اسمه المال الحلال. فهل عشان هنا كده كنت بسأل سؤالي، هل الذكاء الاصطناعي بقى بالبول ده او بان الزبون بيشد المعلومه هيتفوق على البوش او على الزق ولا؟ يظل الجزء الاتصال الشخصي مهم. يعني القصة اللي كنت بكلمك عليها فيما يتعلق بعلاقة الصحفي بالمصادر دي مهمة. قصة ما بيعملهاش الذكاء الاصطناعي، وبالتالي يفضل السورس الرئيسي هو هيومن، يعني مش ذكاء اصطناعي مع الماشين ليرنينج والحاجات دي كلها. دي قصة لطيفة كل حاجة، بس الأصل الخبر هيظل علاقة هيفضل ما بين علاقة صحفي شخصية وبين مصدر. القصة المهمة اللي عايز اقولها برضو في السياق ده، ان الصحافة ما بقتش من الصحفيين او صناعة المحتوى. وبالتالي يعني انا شخصيا لما بعمل سي او ليفل او بعمل اي منتج، انا في النهاية ما ببصش على الجرايد او المؤسسات الصحفية. انا ببص على الفضاء الواسع الاكتر اللي فيه برامج وفيه بودكاست وفيه محتوى على السوشيال ميديا. يعني وطبعا انا كنت بقعد في وسط الناس في الجورنال، يعني من فتره قلت لهم يا جماعه احنا ما بقاش بننافس صحفيين، احنا بننافس اشخاص، بننافس رجال اعمال، بننافس دينا غبور، وبننافس عبد الله سلام، بننافس شركات وادي دجله، بننافس مدينه مصر. كل ده ابتدى يعمل محتوى كاشخاص وكشركات عشان يسوق لنفسه. الاسباب، لا، في ناس بتعمل انها تسوق لنفسها، وفي ناس انا شفت رجال اعمال وسيدات اعمال عندهم تصور، وحقيقي بالمناسبه ان هم عندهم تجربه عايزين يحكوها. لا وده يعني وان وده هم ترند او يعني ما عنديش مشكله ومش متضايق منه. لا يعني انا بالنسبه لي ده دافع للتطور. يعني عارف نقاط الضعف ونقاط القوه، يعني انا عارف هي نقاط ضعفهم ايه ونقاط نقاط قوتهم ايه ونقاط ضعفهم ايه، والعكس عندي. يعني نقاط القوه عندهم واضحه: القدره على الانفاق، ان هو ممكن يصور سينما، ممكن ان هو يجيب ديكور كويس، يصرف كويس قوي على الماركتينج وخلافه، يجيب متخصصين، وعنده قدره على التعلم. يعني هو في النهايه شخص عنده مهارات، يقدر يوقف على الشغل بتاعه 6 شهور ويروح يدرس محتوى، صناعه محتوى في جامعه كولومبيا مثلا، ويرجع تاني ولا كلام يعني ده مش موجود عند الناس التانية. وبالتالي عنده القدره على الوصول للمعرفه، يعني او الخاصه بالموضوع نفسه. دي نقاط القوه. نقاط الضعف طبعا انها مش شغلانته. يعني ايه سوفار؟ يعني في صنعة مش موجود، في صنعة، وبالذات في الحتة اللي انا بشتغل فيها. انا بشتغل اكتر في البرامج والحاجات دي على الجزء النيوز، وده عايز خبرة، وعايز تبقى عارف انت عايز ايه بالظبط من القعده دي. يعني فكره ان انت في النهايه في جزء تعليمي، في جزء له علاقه بالمعرفه، في جزء له علاقه بالخبرات، بس في النهايه انا عايز احرك السوق. مش هحرك السوق عايز تبريك ذا نيوز مونيبيليشن يعني. لا، انا عايز يطلع. يعني انا كل ما بنعمل انترفيو مع شركه في البورصه، الشركه بتوقف. انا مش فرحان بده يعني ده مشكله تانية. ليه؟ لانه لدرجه ان مره كنت بعمل انترفيو مع حد وانهيت الانترفيو بعد نص ساعه لانه مش راضي يقول حاجه. كل ما اقول له قول لي معلومه فيقول لي والله نحن نراعي قواعد الافصاح المعمول بها في البورصه المصريه ومش عارف ايه. فبقى عامل زي الاسطوانه يعني هل البورصة الاسطوانه المشروخه. بيجيبوا المعلومة فانا عايز اقول لك انهم وقفوه برضه. يعني ان هم وقفوا الراجل اللي ما قالش حاجه، لان هم في النهايه بيحسوا ان في معلومات فبيوقفوا، وبعدين لغايه ما نشوف هيحصل ايه. فهي في النهايه بقول لك هو ده اللي انت بتعمله. اكس او واي او زد التاني ما يعملوش ده. يعني انا بالنسبه لي انا عايز احرك السوق سواء كان ايجابي او سلبي. حد قال اخبار، لان انا وظيفتي في النهايه ان انا الاخبار للسوق يتعامل معها، مش وظيفتي الاخبار دي كويسه ولا وحشه. صح. انت في الشركه انت حطيت فيها فلوس فلست، ده خبر انا هنقله. شركه كسبت وبقيت بطل العالم في التايكوندو، هنقله برضه. فده ليه تاثير وده ليه تاثير يعني.